اليوم جمال معك زيزو، الموجود دائما معنا. نريد أن نعرف شيء فقط، لماذا خسر الكلاسيكو الليلة وفاز مرتين هذا الموسم؟ سأنقل السؤال، سأبدأ بالسؤال نزولا عند رغبتك. Bonsoir Zizou, merci d'être venu. مساء الخير، شكرا على Pourquoi le Real a-t-il perdu ce soir? اتصالك بنا رغم الخسارة. الريال الريال مدريد لم يكن ذلك الذي نعرفه في الذهاب والعودة في كأس السوبر. أعتقد أن قمنا بشوط أول جيد جدا، ولكن للأسف لم نتمكن من التسجيل، ثم في بداية الشوط الثاني على خطأ دفاعي تلقينا الهدف الأول الذي عقد المهمة، ثم بعد 3 دقائق تلقينا الهدف الثاني إضافة إلى الأقصى، وبعد ذلك كانت المهمة مستحيلة. إذن هي هزيمة صعبة بعض الشيء، ولا أقول أنها غير مستحقة، ولكن تلك هي كرة القدم علينا أن نقبل بها. الآن مثل العادة لن نرمي المنديل علينا، هي فترة صعبة وكلنا مدركون ذلك، مدركون أنها خسارة موجعة، ولكن مثل ما قلنا سنواصل. هنالك العطلة سنحاول استغلالها للراحة، لإعادة شحن البطاريات والعودة بأكثر قوة. الورقة الحمراء لداني كان منعش المباراة، ليس كذلك؟ فعلا بكل وضوح الأمر كان كذلك، لأن تلقينا بذلك الهدف الثاني ثم بقينا ب10 لاعبين. كان فعلا منعرج المباراة وبدأت مباراة مختلفة. ما الذي أوجعكم أكثر؟ خسارة الكلاسيكو من نقاط 3. الأمران موجعان في نفس الوقت، والطريقة التي تخسر بها وتلقي 3 أهداف ب14 نقطة فارق مع المتصدر. حتى مع الفوز ستصبح 11 نقاط. هل عليكم أن تغيروا الهدف والتركيز أكثر على دوري الأبطال؟ لا أبدا. في مثل هذه الفترات الصعبة، حيث علينا أن نكون متضامنين ولسنا متعودون على رمي المنديل مثل ما قلت، وذلك ما سنقوم به منذ بداية من العودة. ستكون الأمور صعبة في شهر يناير، ولكن سنواصل. شكرا جزيلا لك. إذا عودة إليك بعد هذه المقابلة. زيدان يقول لن نترك شيئا يمر بعد الآن، سنكون دائما هنا. شكرا جزيلا زميلي جمال. إذا